غادي نديرو مقارنة ما بين tablette chocolat كنافه pistache اللي دايرة ضجه في المغرب واللي دارت ضجه في دبي في اول مرة بانت. والسؤال، واش هذه ديال دبي بحالها بحال اللي كاينين في المغرب؟ ثلاثة هما اللي مشهورين حاليا، خديت من عندهم، خديت ديال بيكس، ديال الياميدو، وديال chocolat Galerie. قلتي شي حولي كياكل التبن صراحة زعما. هذه هي الجملة اللي طاحت لي في بالي ملي دقت وحده من هادو. اول وحده غنجربو خديتها من بيكسي، كاينين قدام lycée ليوطي، والتجربة كاملة في مدينة كازا. طابليت موجودة وما كاين لا صف لا والو، والثمن ديالها 69 درهم. ثاني وحده خديتها من عند الياميدو اللي كاينين في rue Normandie، وهادو chocolatier، يعني غنتسناو واحد المستوى طالع في مذاق الشوكولا. لقيت عندهم barre à chocolat واجده، وحتى هما ما كتشدوش عندهم الصف. ثالث واحد هو chocolat Galerie واللي كاينين في Racine، ضبط في هاد الزنيقه اللي كتخرج البولفار انفا حدا Hôtel Palace. حتى هو maître chocolatier، وهادو هما les barres à chocolat ديال دبي. ودابا غنديو هاد الخير باش نتيستيوه، وما كاين ما احسن من اطلالة على البحر باش نقدروا ندوقوهم كاملين. في ال packaging الياميدو تتفوق في ال bague وحتى في ال package ديال ال tablette. ال bague ديال.